السلام عليكم يا شيف. اليوم ان شاء الله نشوفوا عن كاطو اللي سميناه كاطو ليلاس اللي فيه ثلاثه ديال المراحل. المرحله الاولى هو ان بيسكوي فينونسي، المرحله الثانيه ان كروكون كروستيون بلي زاموند، والمرحله الثالثه هي اون غاناشمونتي او صافون. غادي نبداو بالبيسكوي ديالنا بيسكوي فينونسي اللي غادي نحتاجو فيه لا بودر داموند اكبال، سكر كلاص، لا فارين مع شويه ديال لا لوفير شيميك، سكر انفيرتي، خاليني نوازيت اكبال، البيض ديال البيض، شويه ديال لافاني و لو بور نوازيت. دونك اول حاجه غادي نديرو كناخذوا لي ماتيير سيش ديالنا كاملين اللي هي لا بودر داموند اكبال، سكر كلاص، لا فارين مع شويه ديال لا لوفير شيميك و السكر انفيرتي مع البراليني نوازيت اكبال. دونك نخدموا هاد لي زانغريديون كاملين مزيان. نزيد شويه ديال لافاني. دونك نخدموا لي زانغريديون كاملين حتى داك البراليني ولا السكر انفيرتي تميلونجا مع لي ماتيير سيش كاملين. من بعد غادي نزيدوا لي بلون. دونك دابا نزيدوا لي بلون ديالنا كاملين. اخر حاجه غادي نزيدوا لو بور نوازيت. سي بون. نديرو شويه ديال الميلونج على الماء هكا باش نكملوا لو ميلونج ديالنا. صافي لو بيسكوي ديالنا فينونسي واجد. ناخذ اون بلاك ندير فيها الطابي سيليكون ديال البيسكوي ونيطالي لو بيسكوي ديالي. دونك لي بيسكوي ديالي ايطاليتو على هذا الشكل هذا. ندخلوا الفران درجه الحراره 170 ما بين 12 ل 15 دقيقه وندوزو للمرحله الثانيه اللي هي لو كروكون ونوازيت. دونك المرحله الثانيه ديالنا في لو غاتو ليلاس هي لو كروكون نوازيت اللي غنحتاجو فيه لي نوازيت كونكاسي، شوكولا ولي بيستوبيل اكبال والزيت. دونك غادي نميلونجيو لي زانغريديون كاملين. هذا لو كروكون هو اللي غادي نيطاليو فوق من لو بيسكوي ديالنا ملي غيطيب باش يكون عندنا ديك لا بارتي كروستيونت في لو غاتو ديالنا. دونك غادي نخلطوهم كاملين. ناخذ اون باسين كبيره نديرو الشوكولا هو الاول، نزيد عليه لي نوازيت كونكاسي ونزيد الزيت وكنميلونجي. دونك ديما كنزيدو الزيت في الشوكولا في هاد لي بارتي كروكونت اللي كيكونوا في لي غاطو باش تسهل علينا لا ديكوب ديال الكاطو. الا خلينا غير الشوكولا بوحدو ولي غراند نوازيت ولا الفريتين مثلا ولا اي حاجه قاصحه، دونك ملي غتبغي تقطع الكاطو كيقصح داك الشوكولا في السورجيل ما كيولي كيديكولا مع البيسكوي ما كتجيش لا ديكوب مزيانه. دونك الزيت كتخلي داك الشوكولا كتخليه مو ما كيقصحش. دونك ملي كيخرج من الكونجيل ولا من السورجيل الزيت كيرجع ليطا نورمال ديالو. دونك كتقدر تقطع. الا ما درتيش الزيت كتجيك قاصحه ديك لابارتي. دونك سي بون. هذا لو بيسكوي فينونسي ديالنا هو هذا كما شفتوا على هذا الشكل هذا طاب. دخلتو شويه للسورجيل. غناخذ دابا لو كروستيون ديالي اللي درت وغادي ناخذ اون بارتي منه غادي نيطاليها فوق منه. ما تكونش غليظه بزاف وما تكونش رقيقه عاوتاني. دونك على هذا الشكل هذا ونعاود ندخلها للسورجيل تشد في راسها وندوزو للمرحله الثالثه ديالنا اللي هي لا غاناشمونتي و صافرون. دونك المرحله الثالثه ديالنا في لو غاتو ليلاس هي لا غاناشمونتي و صافرون اللي غنحتاجو فيها لا كريم زعفران شعره وشوكولا بلون بيستوبيل اكبال. دونك غادي ناخذوا لا كريم نديروها ايفوليسيون هي وزعفران الشعره. دونك غنديروا ليفوليسيون ديال قلنا لا كريم وزعفران الشعره وغنخليه انفيزا فيها شويه يطلق هذاك الزعفران. عاد غادي نخوي على شوكولا بلون اكبال. دونك قلنا ملي غادي تطلع لينا لا كريم تغلى هي وزعفران شعره نورمالمون غنخليوها نديرو لا بابي فيلم ونخليها تانفيزا واحد 15 مينوت باش يطلق فيها داك الزعفران مزيان. عاد كنصفيها ونصفيها فوق من الشوكولا بلون ونخدم لا كاناج ديالي. ناخذ اون باسين كبيره شويه باش نخلط. دونك لا كريم ديالي وجدات
قلنا غادي نخليوها شويه انفوزه. ناخذ الصفايه نحركوا عاوتاني ديما ليميلسيون ديالنا، نكريو ليميلسيون بشويه بشويه ونخليوها تبات اون نوي في الفريغو على لا طومبيراتور 5 دوغري. عاد من بعد نخدموا بها مونطيوها في الباتور. دونك ديما لي غاناش مونطي كنوجدوهم لافي ديال الخدمه. دونك كنبقاو نحركوا حتى كيذوب الشوكولا كامل بهذا الشكل هذا، ونديروا لا بابي فيلم ونخليها تبات في الفريغو. سينو الا كنا مزروبين كندخلوها للفريغو تبقى مينيموم واحد 3 سوايع في الفريغو ويمكن لك تخدم بها. مي قدم ما تروبوزاتش كتكون كيكون لو ريزولتا كيكون زوين. دونك سي بون. دونك ديجا وجدنا حنا وحده قبل هي اللي غادي نمونطيو دابا. دونك ما حدا كتبات كيطلق لا كولور ديال لو سافرون، كتولي عندنا اون كاناش كتبان لك لا كولور ديال لو سافرون صفراء. صافي غادي نمونطيها. لا كاناش مونطي ديالي او سافرون واجده. سي بون كما كتشوفوا كتكون على هذا الشكل هذا. دونك نجيبوا لو بيسكوي ديالنا اللي صايبنا فينونسي مع لا بارتي كروكونت هي هذه. غناخذ اون بوش. دونك نعمر لا بوش ديالي ب لا كاناش مونطي سافرون. نمشي لو بيسكوي ديالي اللي خدمت وندير دي بودان دي بول على هذا الشكل هذا. دونك ناخذ دي فاسيت ديال الشوكولا صايبتهم قبل تا هما اللي غادي نديرهم من الفوق. دونك على هذا الشكل هذا. دونك غناخذ شويه ديال لي نوازيت دوزتهم في سانتيون دوري هو اللي غادي نكمل به لا ديكوراسيون. كما قلت لكم لا ديكوراسيون ديما كيبقى ليفغ شوا لكل واحد كيفاش كيبغي ديكوري. دونك ندير واحد كورني ديال الشوكولا دير فيه دي كوت ديال الشوكولا صغيورين هكا باش نلصق به لي نوازيت ديالي. دونك هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ليلاس ديالنا. نتمنى يكون عجبكم، عجباتكم طريقه التزيين وطريقه التحضير، وبصحه وراحه.